تأخروا كثير. طيب ما في شي حدا فيكم بيعرف اسمه لهالدكتور الجديد المختص؟ لك شو نحن بدنا نناسبه؟ كل شيء بنعرفه عنه انه هو دكتور مختص. طالما ابو نجيب معه وعرف انه ما حد رح يسترجي يقرب عليه، شو بدنا؟ لك نحن ما خايفين من قطاع الطرق، خايفين بديع يكون صاير له شيء. العمى على هالقصة، العمى يتصلوا بأم هاني مشان أم هاني تطمنا. بجوز أم هاني فاصل التليفون. صبحي معلش يفوت اتسطح شوي على السريرات. لك طول عمرك بتقول تخت، ما اجى على بالك تقول السرير الا وقت صرت تقرط. نعسان وما عم بقدر ركز ولا شيء عم يزعني. نعسان فوت نام جوا بغرفتك. ما بقدر نام على الارض، الارض كثير قاسية علي. مرحبا. اهلين ابو نجيب. طمنا ابو نجيب، شلونه بديع؟ الدكتور هو شاف التحاليل جن جنونه ودغري بعته على المستشفى. ايه وشو صار؟ ايه طلع معه شي 20 مرض، بس اطمنوا رح يرجع وكالة مثل ما كان واحسن. ظهري ابو نجيب، حاسه انه بتمك حكي، بديع صار له شيء؟ استقصتوا له الزايدة. هلا عملية الزايدة محرزة كل هالهيصة. ايه طولي بالك مدام بوران، عم حاول اتذكرهم بالدور. شو هن؟ كل الشغلات اللي استأصلوا له اياها، الزايدة، الطحال، المرارة، اللوزات، الاعور، كل الشغلات اللي بيمشي الحال بلاها. لكن خلينا نروح لعنده على المستشفى بسرعة. ما في داعي، لسه بغرفة العمليات. لا لا ما خلصت العملية. خلصت، بس خلوا له بطنه مفتوح لحتى تدفعوا لهم اجار العملية. قديش؟ 100,000. ولي 100,000؟ بدنا نجيب نحن 100,000؟ كان بالاول بده 250,000، بس بعد علاج طويل من ابو نجيب على خذ وجيب خذ وجيب نزلته من 250,000 لل 100,000، وحلف لي 1000 حلفان على انه ما ربح ولا فرنك براس ماله. واذا ما دفعنا شو رح يصير؟ هددني وقال لي رح خلي بطنه مفتوح، وإلا لعب باجار العملية رح كفي استئصال. ممكن ابو نجيب شو صار لهم؟ شو صار لهم؟ سوالهم جلطات بالجملة. شوف شوف. روح خبر الاسعاف فورا لحتى صفهم بالدور. ولا هاني؟ روح لعند المخرج وقول له سيرة المستشفيات مثل سيرة الحياة، ما بتخلص معنا للصبح، خليه ينزل الشارع. مخرج؟ مخرجنا ابو رشا نزل الشارع والخانة على المستشفى، لانه انا هاني مو حي الله.